السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى أبيه سيدنا إبراهيم، وعلى أخويه سيدنا موسى وعيسى، وعلى سائر الأنبياء والمرسلين، وآل كل وصحب كل أجمعين. نعيش بعض الوقت مع حياة سيدنا إبراهيم عليه الصلاة والسلام، أبو الأنبياء وخليل الله. هذا النبي العظيم صلى الله عليه وعلى نبينا وعلى جميع الأنبياء والمرسلين، حياته من بدايته ومن بداية ولادته بدأ فيه الامتحان، حيث غيب وعاش في مغارة كي لا يقضوا عليه الفسدة المتمردين ومن كان في ذلك الزمان كالنمرود وغيره. وبعد نشأته في مغارة حتى نمى وكبر، رده أبوه إلى عمله، أبوه آزر أي جده، وأخذ يستعمله في بيع الأصنام. ولكن خليل الله صلى الله عليه وسلم كما يقال الديك الفصيح من البيضة بصيح، لم يرضى بهذا، وإنما أكره، فكان يذهب إلى بيع الأصنام فيقول لمن أراد أن يشتري منه الصنم: لماذا تشتريه؟ لا نفع فيه، هل تشتري شيء يضرك ولا ينفعك؟ فيتراجع هذا المشتري فيرجع في آخر النهار بالأصنام لم يبع منهم شيئا. ثم أخذ ينصح أباه أنه هذه الأصنام يعني غير مرغوب فيها، غير المهنة واشتغل لك شغلة تانية، حتى يعني كره أبوه بهذه الصنعة. وبدأ في نشأته ووصف بالفتى المؤمن لما كسر الأصنام ورأى قومه يعبدون الأصنام، وكان لهم يوم يعني يخرجون إلى البرية يرتعون في الربيع ويعودون في المساء إلى أصنامهم الذي جعلوا الطعام بجوارهم، اعتقادا منهم بأن هذا الطعام يعني باركته الأصنام ليأكلوا طعاما مباركا. فاعتذر عن الخروج معهم وتأخر حتى له هدف بتكسير الأصنام، ودخل على الأصنام وكسرها إلا كبير للأصنام، كبير الأصنام، فلم يكسره وعلق الفأس في عنقه. وعندما رجع القوم ليأكلون الطعام المبارك عند الأصنام وجدوا أن قيامة الأصنام قد قامت وكسرت الأصنام، فقالوا: من فعل هذا بآلهتنا؟ قالوا: فتى يقال له إبراهيم. انظروا إلى فتوة الإيمان، كيف يغير العقائد وكيف يأخذ بيد الأمة إلى منفعتها وهو فتى. ونجد يعني كبار السن لا يفعلون هذا الفعل. فهنا يعني عقدوا له المحاكمة والحوار، وبدأ بينهما يعني المناقشة والجدال: لما قتلت أو لما كسرت الأصنام؟ قال الذي كسر الأصنام هذا، وأشار بإبهامه، حقيقة هو الإبهام الذي يساعد على تكسير الأصنام. هم لم يفهموا هذه اللغة. قال: هذا كبيرهم، سألوا هذا كبيرهم، هذا اللي كسر الأصنام. قالوا: أنت بتعرف كبيرهم هذا ما بيسمع ولا بيسمع ولا بيفهم ولا بيحكي ولا. قال: ما دام ما بيسمع ولا بيفهم ولا بيضر لماذا تعبدونهم؟ فصحوا قليلا وقالوا: فعلا نحن لماذا نعبد الأصنام؟
فرجعوا انتكسوا إلى رؤوسهم وقالوا فتى يغلبنا، يعني من معقول نخلي الولد يغلبنا؟ اغلبوه وحرقوه وعاقبوه وانصروا آلهتكم. فهيأوا عند ذلك، هيأ له النمرود حوار آخر معه، وقال له: من ربك هذا اللي أنت عم تدعي له؟ قال: رب السماوات والأرض. إيش شو بيعمل؟ قال له: بيحيي ويميت. قال له: أنا أحيي وأميت. كيف تحيي وتميت؟ فطلب من السجن 2 محكومين بالإعدام، واحد قتله، واحد هذا أعتقه حر، فقال: أي أنا حييت وميت. فأجابه سيدنا إبراهيم عليه الصلاة والسلام: فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأتي بها من المغرب. إذا هديك لقيت لها فتوى، مع العلم أنه هذا غير صحيح، هذا كلامك. الله يحيي الميت. أنت مين هذا الميت اللي أنت حييته؟ ما حييت الميت أنت. قال: فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. إذا هنا انتصر على القوم ثم انتصر على النمرود. فعندما غلب النمرود أمر بحرقه، يعني بقتله حرقا، فأوقدوا النار. وهذا إن شاء الله يحتاج إلى لقاء آخر حتى نتمم بقية الحديث. وجزاكم الله عنا خيرا، ومع سلامة الله.